يوسف. كنت ماسك فريق، الحين بعد ما بتكلم عن نفسي اقول لك شنو يعني لازم. كنت ماسك تحت 20 سنة، عندي اثنين يلعبون ناحية الشمال، علي مقصيد ومبارك بلوشي، اثنينهم زينين واثنين ابيهم، واثنينهم يلعبون ناحية الشمال. صح. وانا العب طريقه 3-5-2، يعني واحد مو 4-4-2، واحد قدام واحد ورا، واحد بالطرف، اثنين بالاطراف، واحد يمين واحد، اثنينهم يمين. قاعد بالبيت، قاعد طالع مباراة برشلونة ايام رونالدينو اللي كان يلعب برشلونة وميسي وياه. رونالدينو كان يلعب برشلونة قبل؟ اي نعم. المهم مع لا مثال اجيب لكم متعه الحديث ترى بالمثال، انا دائما اقول كذي. قاعد اطلع رونالدينو وميسي يلعبون ببرشلونة، متوهق انا بمبارك بلوش وعلى ابيهم اثنينهم يلعبون، واثنينهم يستعملون اليسار. المهم قاعد اطلع مباراة برشلونة بروحي بالبيت. ميسي وين يلعب؟ مع برشلونة كان يلعب يستعمل شمال، بس وين يلعب؟ يلعب صوب اليمين، ناحية اليمين، ناحية اليمين. قاعد بالبيت شي طالع. خوش فكرة هذه كذي، يعني انا اقول لك ان المدرب يعني انا مو قاعد لا تروح، انا رحت الملعب، انا بختصر لك. رحت الملعب، لحظة يوسف خليني اكمل لك السالفة. انا رحت الملعب، رحت النادي، كان اقول اي نادي علي مقصيد. قلت له انت تشوف مباراة برشلونة؟ قال لي ايه. شوف ميسي. قلت له شفت ميسي؟ اي ريل استعمل؟ قال لي يسار. قلت له وين يلعب؟ قلت له قال ناحية يمين. قلت له انت ميسي بس حلي. والله قلت له شي ميسي حلي، قلت له كذي يسال علي مقصيد. قلت له ميسي حلي. هو كان يبي شي وحطه ونلعب المباراة هذه، يلعب علي مقصيد ناحية اليمين وبارك ناحية الشمال، ونغلب الكويت تحت 20 سنة، نصهم يلعبون درجه اولى 6-1. علي مقصيد صنع والله جولين وصنع على جولين. فاقول لك هذه الاشياء. هذا شو تسميه كرم؟ هذا شو تسميه؟ يعني ابداع كرمان، ابداع. okay، ابداع مدرب. هذا ابداع مدرب، ماشي.